غاب ولم تظل بعلومه الدنيا المعارف توسع وله المدارس لا مثيل لحسنها وله المساجد للمدارس تتبعه يبقى إلى يوم القيامة دوره علما بعلم الدين يعلو ويرفعه وعيون معرفة تسمى بكوثر سبعت بها الأذهان علما وتشبعه وبمحسن الذي نحن نفخر ونفرح هو محسن نجفي نور يلمعه سبحان الله. وهو المدير يدير ألف إدارة فيها عيون العلم دوما تتبعه. أحسنت.